انطلقت نحو دعم الطلاب من خلال نشر محاضراتها على منصة اليوتيوب، وتركت أثر التفوق على طلابها، وإنها جعلت طلابها يحصلون على درجة 100. كونوا معنا في لقائنا مع ست مروة صفاء. شلونك ست مروه؟ حبيبتي. شلون اخبارك؟ الحمد لله تمام. اهلا وسهلا بيك. أهلاً اليوم بيك قلبي. رح نبدي وياك اول شيء بالتعليقات واسئلة الطلاب الموجودة على صفحة اليوتيوب. اي نعم. عندنا اول سؤال، تقول لك شلون نقرا الرياضيات قبل يومين بالامتحان، لان ننخبص وما نعرف شلون نسيطر على المادة واحنا طلاب سادس، واني علمي، وتقول صديقتي اني صديقتها ادبي. ست حبابة قولي لنا شلون. طبعا هذا السؤال كلش هواي يسالوني عليه يعني، وحابة كلش اوضحه للطلاب يعني يستفادون من عنده. طبعا احنا حاليا فترة مراجعه الطلاب، هاي الفترة ضروري كل طالب يحضر له ورقة راح يكتب بخصوص كل.